مرحبا، معكم أحمد من تطبيق طبيبي أونلاين دوت كوم. هذا الجهاز مصمم بطريقة علمية لإيقاف الشخير واحتقان الجيوب الأنفية عن طريق زيادة تدفق الهواء إلى أقصى حد عبر ممرات الفتحات الأنفية. قد تختلف النتائج بشكل بسيط من مستخدم لآخر. يوقف الشخير ويساعد على النوم العميق، كما يحسن التنفس أثناء النوم مما يزيد الشعور بالراحة والاسترخاء. يبقي المجرى التنفسي دون احتقان الجيوب الأنفية أو انسداد ممرات الأنف، وذلك بسبب تصميم الفتحات الهيكلية للجهاز الذي يسمح بوصول أكبر كمية من الهواء بشكل انسيابي ومريح. يعمل على زيادة تدفق الهواء إلى أقصى حد أثناء ممارسة التمارين الرياضية، مما يحسن الأداء العضلي والجسدي بشكل ملحوظ. يوفر الأكسجين الكافي للدماغ فيعزز التركيز أثناء الدراسة والعمل المكتبي.